الاستعداد في زمن الغيبة ما معناه؟ تحمل المسؤولية، مسؤولية الإسلام، مسؤولية الدين، معسكر الحق. يجب أن يكون المنتظر أولا في معسكر الحق، في الجبهة الصحيحة، وإلا ما ممكن بالعواطف والمشاعر يكون منتظرا. النجاح في امتحان زمن الغيبة لكي يكون الإنسان مؤهلا ليكون من الأنصار هو هذا، يتحمل المسؤولية. كم منا يتحمل المسؤولية؟ هذا سؤال بالله نوجهه لنا جميعا. كثير منا مسؤوليته فقط العائلة، جيد، مسؤوليته فقط مسجده أو حسينيته أو موكبه أو حزبه أو فقط وطنه أو عشيرته أو فقط عروبته. الانتظار يقول لا، الاستعداد لتحمل كل المسؤوليات يملأ الأرض وليس يملأ الوطن أو الوطن العربي أو الإسلامي أو الأفريقي أو فقط منطقتي. يجب الاستعداد لظهور عالمي، انتظار قائد عالمي. المنتظر يجب أن يكون عالميا لا تحدوه حدود. أهم امتحان في زمن الغيبة هو نفسه الامتحان بعد الظهور، وهي نقطة مهمة أرجو الالتفات لها. الامتحان اليوم يشبه الامتحان ما بعد الظهور. يعني عندما نريد أن نمتحن في البكالوريا جغرافيا ماذا نقرأ؟ جغرافيا. من نريد نمتحن إنجليزي ماذا نقرأ؟ إنجليزي، ما نقرأ كيمياء. كذلك يجب أن نعرف ماذا يريد الإمام منا حتى نقرأ صحيح، نستعد صحيح. مو الإمام يريد شيء وإحنا نطبق ونقرأ ونتمرن على شيء آخر. هذا بحث مهم. الانتظار مرتبط بما يريده الإمام. ماذا يريد الإمام؟ أول شيء ناصر لدين الله كالحسين وأصحابه، كالحواريين، نحن أنصار الله. قال من أنصاري إلى الله؟ ما قال من المصلين، من اللاطمين، من الباكين. أول شيء من أنصاري إلى الله؟ قالوا نحن أنصار الله. هذا يتكرر في الظهور. الإمام عندما ينادي أول شيء يقول من أنصاري، مو فقط القاعدين فقط عواطف ومشاعر. أول شيء نصرة دين الله. هذا الآن، هذا هو الاستعداد والانتظار، الوقوف ضمن معسكر الإسلام. تخيلوا أيها الأخوة، أيها السادة، أيها الأخوات، أن الإمام يريد أنصارا في معسكره وهو معسكر الحق، والمنتظر يقف في معسكر الباطل. ما ممكن. الآن يجب أن نقف في معسكر الحق. البعض من عندنا يتصور من يجي الإمام يظهر الإمام دقمة وأدوسة صرت من الأنصار، وكأن الإمام ما عنده شغل عمل. تفضلوا مولانا. ما كنت تفضلوا مولانا بعد. عذرا من المعممين والسادة والمعقلين لا عمامة هنا تنفع، ولا عقال ينفع، ولا دكتوراه تنفع، ولا تنتمي لأسرة تنفع، ولا لو كنت ابن نوح. اللي ينفع أين أنت، في أي معسكر أنت. هذه مقدمة النصرة. إذا ظهر الإمام النتائج. الآن هو الامتحان، الآن يجب أن نطبق، الآن يجب أن نستعد. اینجا مرکز مقاومت است.